اهلا وسهلا فيكم بالجزء الثاني من فيديو بودابست اللي رح نحكي فيه فقط عن الاكل، المطاعم، كافيتريات، شيشة بارا، اي شيء له علاقة بالاكل والشرب. لهيك الى كل المريجمين والمريجمات رجاء ترك الفيديو وخلونا نبلش. خلينا نبلش بالسوق اللي لازم وضروري تروحوا عليه إذا حابين تتعرفوا على الأكل الهنغاري، Central Market Hall. هالسوق ومع أنه صار وجهة سياحية وعلى طول مليان سياح، ما زالوا السكان المحليين بيجوا ليتسوقوا أفضل وأطيب المنتجات الهنغارية المحلية. سمعت إنه مشهورين بالبابريكا تبعهم، فيكم تاخذوا هيك هدايا إذا عندكم حدا حابين تاخذوا له. الطابق الثاني مخصص للمطاعم تقريبا اللي أغلبها بتعمل أكل هنغاري حصرا، واللي أشهرها أكلة الجولاش. الجولاش هو أهم أكلات المجر التقليدية واللي ضروري تجربوها بس تكونوا هنيك، واللي هي عبارة عن لحمة وخضار. في أنواع كتيرة منها مثل شوربة الجولاش، يخنة الجولاش، جولاش بطريقة براك، بلحم البقر، العجل، الغزال، بالتفاح والتوت حتى. فوق بتلاقوا هذا المطعم اللي شكله طيب لأنه عليه زحمة على المضبوط، يعني بتعرفوا انتو قاعدة بس شفتوا دور معناتها المطعم مرتب. فكانيل التيرم غالبا مو صح الاسم مثل ما انا عم اقوله بس فهمتوا عليه. واضح انه المطعم هنغاري تقليدي جدا. يا جماعة ما يغركم المنظر اللي مو كتير حلو، الأكل كتير طيب، يعني بتحسوا عاملتها وحدة هيك تيارة هنغارية من هدول اللي كتير بيعرفوا يطبخوا، وخصوصا الملفوف، سلطة الملفوف يخرب بيتها ما أطيبها. أهم شيء إنه تجوا لهون جوعانين، مو تجوا شبعانين. وأيضا من الأكلات الشعبية الهنغارية هي اللانغوش، أكلة طيبة ورخيصة وبتشبع منيح، بتنباع بالشوارع وبكثرة. من أفضل المطاعم اللي فيكن تاكلوها عنده هو ريترو، موجود بالقرب من كنيسة البازيليكا اللي كنا فيها بالفيديو الأول. الأكل عبارة عن عجينة مقلية على شكل رغيف خبز مسطح، وبيتغطى بطبقة من المكونات المختلفة اللي فينك تختارها على كيفك. بتكلف بحدود 5 يورو حسب التوبينج اللي بتختاروه عليها. وبالنسبة للحلو فالكورتش كالاش هي أكلة الحلو الأشهر بهنغاريا ورومانيا حتى، واللي تصنع من عجينة الخميرة الملفوفة على سيخ، بتتحمص على الفحم بينما بيتم دهنها بالزبدة لحتى تتحول للون البني الذهبي. فينك تاكلها لحالها أو مع الآيس كريم أو مع توبينج من اختيارك. تنباع بكتير محلات بس الأشهر هي كافيه مولناش. رائعة على فكرة، مو كتير حلوة مثل ما توقعت، توقعت تكون قنبلة سكر، مو أبدا مو حلوة، بس مو حلوة مثل ما أنا توقعت، يعني مقبولة. وهلأ انسوا كل شي شفتوه بحياتكم من كافيتريات وركزولي على هالكافيتيريا، نيويورك كافيه، أحلى كافيتيريا بكل أوروبا ويمكن بالعالم. هالكافيه تابع لأوتيل نيويورك، المكان بياخدك على زمن تاني وبتحس حالك من عائلة أرستقراطية بالقرون الوسطى وفايت على حفلة بقصر كبير مع موسيقى لايف.
كافيه مميزة بكل شيء، وخصوصا بالمنيو تبعها والطريقة الراقية بتقديم الطلبات. وحتى فيكن تطلبوا مشروبات عليها ذهب قابل للأكل. خلونا نجرب طعمة الذهب. هالكافيتيريا من الأماكن اللي لازم وضروري تزورها إذا كنت ببودابست. يا جماعة الأجواء هون يعني بتحسوا إنه شوي وبتوصل سندريلا هيك على وصولها على حفلة الأمير. خلونا هلأ نرجع على وحدة من المعالم السياحية اللي رحنا عليها بالجزء الأول، اللي هي قلعة فايدهونيان. يا جماعة اكتشفت اكتشاف بالصدفة، قلب هاي القلعة فاتحة شيشة بقى، كافيتيريا عندها شيشة، كل الثقافة الأوروبية والمجرية فاتحة بنصها شيشة بقى. فأنا أول شيء فخور، ثاني شيء رح أموت على رجيلي، فخلينا نجربها. مطعم أكله طيب، أسعاره مقبولة وقعدته حلوة وعنده أرجيلة، بس الختمة بصراحة مش ولا بد. كانوا كتير لطيفين بس بيحتاجوا كتير وقت ليجيبوا الطلب، مع أنه المطعم ما كان مليان. بالنسبة للأكل العربي فمطعم بعلبك أفضل المطاعم العربية ببودابست. المطعم الراقي بيقدم أطيب أكل عربي ممكن تاكله بالمطعم، بالإضافة لحلويات عربية، وأهم من كل هذا طبعا الأرجيلة. مطعم يعتبر غالي شوي، بس بصراحة الغالي حقه فيه. ستايل المطعم الراقي والإطلالة الخيالية والنظافة والأكل الطيب بيخلوه رقم واحد وبجدارة بين المطاعم العربية ببودابست. خلونا نحكي شوي عن الدفع. العملة المستخدمة بهنغاريا هي الفوينت الهنغاري. في كتير محلات بيقبلوا يورو، بس مع هيك في كمان كتير محلات ما بيقبلوا غير الفوينت. بس تقريبا بكل المطاعم هنيك فيكم تدفعوا بالكارت، تدفعوا بالكارت باليورو او بالدولار او بالعملة اللي حابين تدفعوا فيها، والبنك هو لحاله بيحسب الفرق وبياخذ طبعا عمولة التحويل. نصيحة، حاولوا شوية مصاري للفوينت وخلوه على جنب، وحاولوا تدفعوا بالكارت طول ما بتقدروا تدفعوا فيه. اتركوا الكاش للمحلات اللي ما بيندفع فيها غير كاش. بالنسبة للتحويل فأنا ما كتير بعرف الموضوع، بس حسب تجربتي الشخصية المطار كان أغلى شيء بالنسبة لعمولة التحويل. الأفضل برأيي الشخصي إنه تحولوا المصاري بهنغاريا لما تكونوا هناك. من كتير محلات اكسشينج الموجودة بالشوارع وين ما رحتوا، في كتير محلات بيكتبوا إنه هني ما بياخدوا عمولة تحويل. طبعا هذا الشيء كذب، لأنه شلون بدهم يعيشوا إذا ما أخذوا عمولة تحويل؟ اللي بيعملوه هو إنه ما بياخدوا عمولة تحويل، بس غيروا سعر الصرف فبياخدوا أكثر، فنفس الشيء بالنهاية. محطتنا التالية هي السيمبلاكيات أو حانة الخراب، والمكان بصراحة اسمها مسمى لأنه بتحس حالك بخرابة، بس هي اللي عطيتها التميز تبعها والروح المختلفة. المكان عبارة عن تجمع لبارات ومحلات أراجيل، ويمكن هذا المكان الوحيد بالعالم اللي فينك تشرب فيه شيشة وانت وقاعد بالبانيو. الفكرة بلشت بال2002 لما 4 أصدقاء قرروا يوفروا مكان للمراهقين والشباب ليقدروا يجتمعوا ويشربوا شيء بدون ما يدفعوا مبالغ كبيرة، وكان كل حدا يجيب قطعة أثاث مو لازمته من بيته لحتى شكلوا هالمكان العجيب. بس للأسف المنطقة تم هدمها بال2004، والأصدقاء ال4 حبوا ينقذوا المكان اللي أخذ شعبية كبيرة وصار معروف، فافتتحوا مكان جديد بنفس الأثاث القديم اللي أخذوه معهم. وحاليا هالمكان من أشهر الأماكن السياحية ببودابست، والطابور عليه طويل كتير وخصوصا بأيام الويكند، بس الطابور بيمشي بسرعة وب5 دقايق بتكونوا جوا. وأخيرا فمن النشاطات الغير مكلفة اللي ممكن تعملوها ببودابست هو سوق الويكند أو الويكند ماركت،
اللي بيكون بمناطق عديدة بشوارع بودابست، وبينباع فيه أشياء مميزة وأكلات شعبية وعالمية. وهيك بنكون خلصنا فيديو الاكل ببودابست. اذا حابين تعرفوا تفاصيل اكثر عن الاماكن اللي كنت فيها بالترتيب مع المواقع تبعها، ما تنسوا تروحوا على الانستغرام هايلايت بودابست. ان شاء الله ما اكون جوعتكم كثير. اذا جعتوا قوموا حطوا شي تاكلوه، بس بالاول ما تنسوا تحطوا لنا سبسكرايب ولايك، تدعمونا القناه شوي. بشوفكم بفيديو جديد وباي باي.